السلام عليكم خوتي، اليوم عندنا 406 HDI، راح نتبعوا معنا كيف نبدلوا لها la chaîne. اول حاجة نحيو ال cache moteur هذايا، به هو normalement عنده 4 disques، هذا فيه غير 3. نحيو الروضة على droite، طلعوها sur chandelle، ونحيو ال cache هذايا تاع ال cache des chaînes. لهنا عندنا calculateur، دوك تبعوا معنا. نحيت ال calculateur من هنا، عنده disque لهنا ال cache هذا نحيوه، وعنده la durite هذه حاكمه منا. ها هي او طاح ال boulon parce que مكسر ال cache. نجبدوه الخيوط بعيد، ليبيريو تيوات تاع المازوت. هكا نهربوه مع ال cache. les caches تاع la chaîne عندنا هذا اللي من هنا عنده زوز disques، واحد من هذا تاع جهة ال doseur، واحد منا واحد لتحت، وهذا او عنده هدايا ال disque وعنده واحد اخر لتحت. باش نجبدو هذا الاول اللي من اللورا، هاو ال disque الاخر وين يجي لتحت، قلت لكم يجي فوق la poulie اللي لتحت اللي من اللورا، نجبدوه هو الاول parce que عنده هديه تخش ورا ال pignon تاع l'arbre à cames. وهذا بعد ما نحيو له 3 disques تاعو، نجيو نحيو هذا تاع الحديد هذا support هذايا، نحيوه بال disque باه نجمو نطلعوه parce que يخرج الاخر. ومن بعد هذا عنده 3 نحيوهم بعد ما نحيت الاول، هذا الثاني وهذاك troisième، الاول والثاني نحيتهم، وهذا troisième باه نجبدوه. بعد ما نحينا الروضة من هنا، نحيت passage de roue او يجي النص، هاو من يبدا من هنا حتى لتحت نحيه. عندنا 22 هدايا تاع la poulie او خفتو déjà. شوفوا ال boulon تاع tendeur ال malle كيفاه فزدوه، درك يا ربي يتحل لنا هذا. اللي ما عندوش مفتاح يروحوا يضربوه كيما هكا، هاهم فزدوه خلاص. درك تحط له مفتاح نقدروا ما نحلوهش، هاو المفتاح ولا ما يدخلش فيه، لازم نحيلو الطرف هذا اللي ضربوه لهنا طلعوه، لازم هذا درك نضربوه انا بالترنفيس نحيه. ما حبش يتنحى ال tendeur، même ضربته بالمفتاح ما حبش، و زدت ضربته بال pointeau ما حبش نزيد نقعد عقاب، ونحيت la courroie مع la poulie. بعد درك نحيت زوز disques هذوما تاع ال cache، ها واحد منا وواحد منا، باه هبطت ال cache. انا وصلنا la chaîne، وهذيك la pompe à eau راكم تشوفوا فيها، وهذاك ال glissière. دوك نديرو لها la mise au point تاعها parce que عندها لهنا blocage تاع هذا، دوك يجي لهنا تاع ال pignon تاع l'arbre à cames، دوك يجي لهنايا ويتعود la mise au point قد قد. بعد ما حطينا les repères اللي فوق في بلاصتهم، pignon تاع l'arbre à cames كيما قلت لكم، هذا ال repère يجي الفوق مع هذا تاع ال cache، وتاع ال doseur ال repère هذا القديم هاو عنده بلاصتو لهنا في الروج كيما راكم تشوفوا فيه. تحت لل vilebrequin شوفوا كيفاه يجي la clavette تاعو كيفاه تكون هكا، ال position تاع la biche تاع ال volant moteur في بلاصتها هكا، البيستون الفوق خلاص، او داروا لها déjà repère هنا و repère هنا، هذايا حطوه مع la ligne هادية باه يروبيريوه، وهذا حطوه مع ال trou هدايا مروبيريين وشغل هكا. هي la clavette تجي عوجه شوية، ما تجيش كيما الاخرين واقفة قد قد. تاع l'HDI هادية ما بقى لي غير نحل ال 13 هذايا تاع ال tendeur نرخفو باه نجبد la chaîne تاعي انا. بدلت لها la chaîne، حطيت لها chaîne Dayco حاجة ملاحة. Toujours الكتيبة تكون مقابلتنا نجمو نقراوها. هذا هو ال position تاع ال rotation تاع la chaîne هادية. La biche تاع l'arbre à cames في بلاصتها ما تحركتش، ها هي تخش normal. Vilebrequin كما نعطيكم. في بلاصتو. دركا ما بقى لي غير نركب، نحط ال cache الاول ومن بعد ال support هذا. كملنا ركبنا كل شيء، les caches تاعها، les caches راي باينين كيف يدخلوا، la courroie c'est bon. فضلت درك ما بقى لي غير نوض الطوموبيل، نحي vitesse ونوضها. نوض، دير contact. Normal، هذه الغبرة تاع la courroie، حط ملاحة صافي.